لهون وبس، الموضوع زاد عن حده، ما بقى ينسكت عنه ابدا ابدا. وصلت لهون. هذا شو؟ طفل عمره 7 سنين، طفلة عمرها 6 سنين، طفل عمره 2 سنين، عم بيجوا بيعملوا لكم فيديوهات وبيضحكوكم وبيسلوكم، وعين الله عليكم. بيجوا صاحبين التعليقات السلبية بيعلقوا لهم تعليقات سلبية. ايش شعوركم وقت عم بتعلقوا لهم تعليقات سلبية لأطفال عمرهم 6 7 سنين؟ ايش بتحسوا؟ لهيك قررنا نحن خلص راح نقفل اليوتيوب، القنوات كلها راح نمسح الفيديوهات، لا بقى نصور فيديوهات، وان شاء الله عمره ما حدا يتسلى وما حدا يضحك. صح. نحن شو طالع عنا؟ شو مستفيدين؟ فوق ما عم نسليكم. صح. خالصين. ايش صدقتوا؟ صدقتوا؟ ها، طالما نحن عايشين باذن الله راح تشوفونا طول العمر. صدقتوا؟ ها، حطوا like واشتراك، حطوا.